وحي بالقرآن ترنم يدفع عنا نار جهنم. اقرأ أول حرف يهمي عطرا في الأرواح تنسم. عطرا في الأرواح تنسم. يمنحنا عزا لا يخفو ويجرد سيفا لا يهزم. ذاك الهادي نور فؤادي ماذا يشدو القلب المغرم. صلى الله صلى الله صلى الله عليه وسلم. يا من شهد الله تعالى لعلى خلق فيه وأقسم إن هو إلا وحي يوحى. صلى الله صلى الله صلى الله عليه وسلم. وحي بالقرآن ترنم يدفع عنا نار جهنم. اقرأ أول حرف يهمي عطرا في الأرواح تنسم. عطرا في الأرواح تنسم. يمنحنا عزا لا يخفو ويجرد سيفا لا يهزم. ذاك الهادي نور فؤادي ماذا يشدو القلب